اكيد. كرار، المعزب مالتكم وين صار؟ من الليل نمشي وهسه الدنيا حارة وظهر. هسه راح اخابر صاحبي نشوف. هسه راح تخابر. إيه؟ ابو عمي قليل، انا عندي معزب. نمشي. حيدر نمشي. يمنا. نمشي. شلون نظل نتاني بالشمس؟ امشوا امشوا. يمك حارة. حصلوا كل شيء يمي، ما عليكم، امشوا. يلا. كرار، خاف فدوى، المعزب وين صار؟ والله مثل من الحر. شو غير ابو خابصها قال يمي، خل تاني بالله ونشوف، خل نشوفه يا بالله. عمي يا ابو خابصه، تحجون عليك ساعة تحجون عليك. ما نحكي عليك. بعد الشمس. يا شوف أنا سبع الشمس. حسون عندنا راجل مدبر لكم كل شيء. ما نريد نراقيل، بس نسلح وننام. سبع الشمس. يلا خابره. حيدوره حبيبي، فدوى، شوف انت. تدلل. شكلك. تدلل. قاموا احنا ايش حكينا؟ هسه كل شيء شنو نريد قلت يمي. والله متفق وياك. ما نتفق وياه ابو خابصها، بعد ما له غرض بسوالف المشاي. نطلع من عندنا ما له غرض. للشارع للشارع. وانا راح اخابر صاحبي، هسه راح اخابر عنده غير. صاحبي، قال خبر لنا صاحبك. قال تعالوا يمي، هاي شين هسه انا خابره انه تعال. ما عنده رصيد كرير، ما عندك رصيد؟ ما أخابر عندك على سيون صاحبي. وعلي. ما ادري وين صار فتحي، ما عندك رصيد؟ لا لا، عندي رصيد. طاب هلي خب صوت. غير تقول لي امس انا من ساعة حطيت رصيد. انت لا تظل تسوي من يمك، شنو نريد وطفرت. امس حطيت. ابو خابصها، لا تظل هيك تسوي من يمك، شنو نريد وقلت يمي، هسه ترى رصيد ما عندك. حيدر، اقعد اقعد. اقعد اقعد عمي، لا تظل تطفر من يمك. اعطينا حمود، اعطيني تليفونك شوفه وين. طب كرار. ما بعد. اليوم مجلس مال السيد فاقد. اي نروح، ما عندي شيء بس ما ندلل. لا لا، انا ندلل صاحبي سيد فاقد. ندلل. اي هسه المكان والمجلس كله يمي. خابر. تحاكي على مود نروح. شنو؟ على مود نروح للقبر. ما عليكم، هسه خابره هاي. يجاوبك وصاحبك. ملاتي كاتبه، ايش بيك؟ والله امشي امشي. سده. سده. خاف عنده مجلس. ما تبت من عندي. خاف بعد المجلس. المعزب قال يمي وخلانا بالشمس. كرار، خاف بعد المجلس. رصيد قال عندي وماكو. صاحبك. هسه راح اخابره ويودينا البوستر. خابصها. يلا.